Salam alaikum, معكم أيوب FD, prof en réseau informatique en BTS et aussi spécialiste en réseau de télécommunication. Donc اليوم إن شاء الله غيكون واحد لا فيديو جديدة في les notions de base sur les réseaux informatiques. Donc اليوم إن شاء الله la notion ديالنا هي la construction d'un câble réseau. شنو معنيتها؟ دونك خصكم تعرفوا بان من بين المهام الرئيسيه ديال واحد التكنيسيان ريزو انفورماتيك او واحد لادمينستراتور ريزو انفورماتيك هي انه يبقى يقاد لي كابل اللي كيغوليو لي زيكيبمون انفورماتيك. دونك من بين المهام ان باش نغولي دو ايكيبمون خاصني انا نقاد هذاك الكابل، ما كيتشراوش وانما انا اللي كنقاد هذوك لي كابل. كيفاش كنقادهم وشنو هما لي ميثود باش نقاد هذا الكابل؟ هادشي اللي غنعرفوه في هاد لا سيونس ان شاء الله اولا في هاد لا فيديو ان شاء الله. دونك خصنا نعرفوا بان لي زيكيبمون انفورماتيك منين الله بانوا كانوا متقسمين لدو تيب، وهاد لي دو تيب على حساب لا كارت ريزو ديال لي زيكيبمون. دونك كما كنعرفوا بان لي بي سي فيهم دي كارت ريزو، دونك كما البي سي فيه كارت ريزو خصنا نعرفوا بان السويتش كان فيه حتى هو دي كارت ريزو، والهوب حتى هو فيه دي كارت ريزو. دونك اي ايكيبمون كيتوصل بواحد الميساج من واحد لانترفاس، عرف هذيك لانترفاس راه ديال واحد لا كارت ريزو. دونك الغوتور حتى هو نفس الشيء فيه دي كارت ريزو. متفقين؟ دونك هاد لي كارت ريزو كانوا فيهم دي تيب، على حساب لا كونستركسيون ديال لا كارت ريزو كنقول بلي هاد ليكيبمون واش في هاد لو تيب او لا في هاد لو تيب. دونك عندنا دو تيب، هاد لي دو تيب اشنا هما ما يسمى بالام دي اي والام دي اكس. اشنا هو الام دي اي؟ هو لابريفياسيون ديال ميديوم ديبندنت انترفيس. متفقين؟ قال لك اودي في هاد التيب ديال ام دي اي كاينين دو ايكيبمون، هو البي سي والروتور. والتيب الثاني اللي هو ام دي اكس، وغنعرفوا بلي هاد اكس هي الاوتو ديال الام دي اي، كاين الهوب والسويتش. اشنو معنات ان ايكيبمون تيب ديالو ام دي اي، واشنو معنات ان ايكيبمون تيب ديالو ام دي اكس؟ دونك اجيو ننتقلوا لهنايا. لي زيكيبمون اللي تيب ديالهم ام دي اي قال لك ودي لي كارت ريزو كنعرفوا بلي البور ديال الار جي 45 اللي كاين في البي سي فيه 8 ديال النحاسات، وكل نحاسه كيدخلوا فيهم دوك 8 ديال لي فيل ديال الكابل ابير تورسادي. مزيان. دونك قال لك في لي بور ديال لي زيكيبمون لو تيب ديالهم ام دي اي قال لك اودي النحاسه الاولى غتكون تيب ديالها تي بلس. شنو معنى تي بلس؟ هي الترانسميسيون في البلس، يعني هاد النحاسه غتكون كتصيفط الميساج. النحاسه الثانيه غتكون حتى هي كتصيفط الميساج، حتى هي ترانسميسيون. دونك هاد تي كتعني ترانسميسيون. دونك غنحاول نكتبوها تي ايكال ترانسميسيون. ترانسميسيون دونك ترانسميسيون ولكن في الموا. تروازيام ترو غتكون ريسبسيون. دونك ار كتعني ريسبسيون، ريسبسيون في البلس. والسيزيام ترو غتكون ريسبسيون في الموا. وغنعرفوا بلي الكاتريام والسانكيام والسيتيام والويتيام ترو هادو ما كنستعملوهمش في لي ريزو. دونك في لي ريزو اللي عاديين دونك هادو كيتستعملوا في لي ليزون تيليفونيك. دونك في الريزو عادي يعني لي زيكيبمون عاديين ما كاينش ان ايكيبمون تيليفونيك، دونك كنستعملوا 1 2 3 و 6. هادو هما اللي كيهمونا، جوج بور لا ترانسميسيون et 2 pour la réception. Donc A2 pour la transmission ou 3 6 pour la réception. اجيو ننتقلوا لي زيكيبمون دو تيب ام دي اكس. قال لك اودي لي كارت ريزو ديال هذا التيب ام دي اكس غيكون العكس ديال ام دي اي. دونك غتكون لا ترون نيميرو 1 ديال لا ريسبسيون في البلس، لا ترون نيميرو 2 يعني النحاسه رقم 2 لا ريسبسيون في الموا، النحاسه رقم 3 لا ترانسميسيون في البلس، والنحاسه رقم 6 دونك ديما كندوي على لي ميم بور كنديروا بهم لا ترانسميسيون لا ريسبسيون في ان ريزو عادي يعني ان ريزو نورمال. ترانسميسيون في الموا. مزيان. دونك اجيو دابا نرجعوا ليطا ديال الليزون، لا ليزون. دونك فرضا انا بغيت لي عندي واحد ليكيبمون دو تيب ام دي اي، بغيت ليه مع ان تيب دو ام دي اكس، مثلا واحد البي سي مع واحد الهوب. اشنو كيوقع؟ قال لك ودي في اونيفو ديال الكابل اللي غتصنع حنا عندنا البي سي تيب ديالو ام دي اي، دونك تو سامبلومون غيكون 1 بور لا ترانسميسيون في البلس. باش انا من ترانسميسيون دوز واحد لا كومونيكاسيون خاص اوتوماتيكمون 1 في لوتر ايكيبمون اللي هو الهوب يكون اش
يكون ريسبسيون، وهذا الشيء فعلا اللي كاين. دونك قلنا الام دي اي عندهم الاول ترانسميسيون، والام دي اكس اللي هو في هذه الحاله عنده ريسبسيون. دونك ما عنديش المشكل، نقدر ندير واحد الفيل ونربط به الان مع الان، ما يكونش عندي مشكل. دونك هذا ترانسميسيون، دونك هذا كيدير الريسبسيون، هذا كيصيفط هذا كيستقبل. اجي نشوفوا بوردون نيميرو 2. عندي في البيسي هذا نيميرو 2 كيدير ترانسميسيون، دونك اوتوماتيكمون باش دوز لا كومونيكاسيون خاص دو فلي شنو يدير لا ريسبسيون. فريمون لي زيكيبمون ديال ام دي اكس في هذه الحاله الهوب كيدير لا ريسبسيون وفي الموا، دونك خاص ديما البلوس مع البلوس والموا مع الموا. دونك قال لك هنا ما كاينش مشكل، غندير الفيل ديريكتومون يعني ما غنبدل والو. تروازيام ترو كدير لا ريسبسيون يعني كتستقبل، دونك اوتوماتيكمون باش دوز لا كونيكس خاص تكون كتستقبل فاش في البلوس، دونك ترانسميسيون في البلوس، دونك ما عنديش مشكل حتى في هذا. دونك لا ليزون غتكون ديريكت. اجي نشوف السيزيام اللي كنحتاجو في لا كومونيكاسيون ريزو نورمال، دونك كيدير الريسبسيون في الموا، دونك هنا ترانسميسيون في الموا، دونك هذا غيصيفط الاخر كيستقبل. دونك تو سامبلومون الا كنت غلي واحد ليكيبمون ام دي اي مع واحد ليكيبمون ام دي اكس اون جينيرال، هنا ما غيكونش عندي مشكل. هنا السلك اللي غندير هنا غنديه هنا. دونك خصنا نعرفوا بان قرينا بان البيرتور صادي فيه 8 ديال لي فيل، دونك الفيل الاول اللي غديرو هنا هو نيت اللي غديه هنا. يعني هنا نفترضوا هنا ار جي الكونيكتور ار جي 45 هنا كونيكتور ار جي 45، دونك الفيل اللي غيكون في النحاسه الاولى في ار جي 45 هو اللي غيكون في النحاسه الاولى في ار جي 45 من الجهه الاخرى. دوزيام غيكون هو تروازيام غيكون هو. دونك ما عندي. هاد لا ميثود هادي ديال الكونستركسيون ديال الكابل اشنو سماوها كروازي. داكشي علاش كيقول لك ملي يكون عندك دي زيكيبمون دو ديفيرون تيب قاد ان كابل ابيرتور صادي، دونك هنا كندو اون جينيرال لا اس تي بي لا يو تي بي، ولكن يكون تيب ديالو كروازي. شنو معنى كروازي؟ ان لي فيل يكونوا ديريكتومون لي، دونك 1 مع 1 2 مع 2 3 مع 3 6 مع 6. مزيان، هنا ما عنديش اشكال. فين غيكون عندنا الاشكال؟ فرضا دابا بغيت لي واحد ليكيبمون دو تيب ام دي اي مع ان ايكيبمون دو تيب حتى هو ام دي اي، بحال مثلا واحد البيسي مع الروتور. داكشي علاش الروتور قلنا واخا يبان لك الروتور مع البيسي، كيقول لك واخا يبان لك الروتور مع البيسي بالشوفه راه ديفيرون ايكيبمون، ولكن راهما ميم ايكيبمون. علاش؟ حيت لي كارت ريزو بجوج صنعوا بنفس لا ميثود اللي هي لا بروميير ميثود. دونك شنو معنيتها؟ يعني هنا غيكون نفس الشيء، دونك كيما هاد لا ميثود، دونك هنا عندي ام دي اي وهنا عندي ام دي اي، دونك حتى هنا غنحيدو هادوك، دونك غيكون حتى هنا غيكون، دونك ناخدو لا كولور نوار، دونك هنا غيكون تي بلس 2 تي موان ار بلس ار موان. دابا اجي نشوف واش لا ميثود كروازي صالحه لينا. الى ليت الان ام دي اي مع الان في الام دي اي اشنو غيوقع؟ هذا غيولي يدير لا ترانسميسيون يعني غيصيفط لي ميساج، وتا هذا غيصيفط لي ميساج، دونك ما كاينش فيهم شي واحد كيستقبل الميساج، وهكا ما عمر لا كومونيكاسيون غتدوز. دونك هذا كيصيفط، هذا ما كيقدرش يستقبل. علاش؟ حيت لو رول ديالو هو انه ترانسميسيون. نفس الشيء هذا ملي غيصيفط هذا ما يقدرش يستقبل، حيت وهنا غتبقى ليا مشكل. داكشي علاش قال لك اودي هاد لا ميثود كروازي في ميم ايكيبمون ما صالحاش. يعني الا كانوا عندك لي زيكيبمون دو ميم تيب، يعني بجوجهم ام دي اي او لا بجوجهم ام دي اكس، دونك نفس القضيه. حتى الام دي اكس غيوقع لنا نفس المشكل، هنا بلاصه ار غتولي ار بلس وهنا ار بلس، دونك ار بلس هذا كيدير لا ريسبسيون هذاك كيدير لا ريسبسيون. شكون غيصيفط؟ الله اعلم، دونك ما عمر غدوز لك لا كومونيكاسيون. متفقين؟ مزيان. دونك قلنا داكشي علاش كيقول لك اودي ترانسميسيون في البلس نورمالمون فين خاصها تمشي للريسبسيون في البلس. فين هي الريسبسيون في البلس؟ ها هي الريسبسيون في البلس. دونك كيقول لك اودي لا كولور اولا الفيل اللي غدير هنا نورمالمون في الجهه الاخرى ما غتخليش الترتيب ديالو هو الاول، غتهبط الترتيب ديالو هو الثالث، خاصو يتخشى في النحاسه رقم 3 في الكونيكتور ار جي 45، حيت النحاسه رقم 3 في الار جي 45 هي اللي كدير لا ريسبسيون. دونك اجي ندوزو للدوزيام فيل. قال لك الدوزيام فيل كيدير حتى هو ترانسميسيون ولكن في الموا. دونك خصني علاش خصني نقلب على الريسبسيون في الموا اللي غتستقبل لي الميساج اللي غيمشي في الترانسميسيون. دونك فين هي الريسبسيون في الموا؟ داكشي كيقول لك ديما الفيل اللي كديرو في النيميرو 2 كتهبطو ل 6، يعني كيولي الترتيب ديالو كيكون هنا الترتيب ديالو رقم 2 وغيولي الترتيب ديالو في الجهه الاخرى رقم 6.
اجيو نشوفو التروازيام. لو تروازيام ار بلس كيدير الريسبسيون. دونك غنمشيو ننتقلوا للفيل الاخر اللي غيدير الترانسميسيون. غنديرو بحال حنا غنصيفطو ميساج من هنا غيمشي لهنا. دونك هنا عندي الان ترانسميسيون في البلس. دونك باش دوز لا كومونيكاسيون خصني نقلب على النحاسه اللي كدير لي اولا لا ترو اللي كدير لي الريسبسيون في البلس. فين هي؟ ها هي. داكشي علاش حتى هنا غندير الان مع 3. دونك الكولور اللي غيكون هنا في الان خصو يكون في الجهه هنايا في التروازيام كولور. و 2 في ترانسميسيون في الموا خصني نقلب على الريسبسيون في الموا اللي هي 6. دونك حتى هنا 2. داكشي علاش كيقول لك اون جينيرال ملي كيكونوا عندك لي زيكيبمون ميم تيب الكولور 1 كيكون في 2 و 2 في 6 ونفس القضيه الجهه الاخرى. الان مع 3 ديزولي و 2 مع 6. وهاد لا ميثود ديال الكونستركسيون ديال الكابل سماوها دروا. دونك الكابل اللي كتقاد، هاد الكابل اللي غتقاد كيسمي كابل دروا. دونك ما غنبقاش نقول كابل او تي بي ونحبس اولا كابل اس تي بي ونحبس، غنقول كابل اس تي بي دروا، كابل اس تي بي كروازي، كابل او تي بي دروا، كابل او تي بي كروازي، على حساب انا الكابل اللي صنعت. ونفس القضيه بالنسبه لك انت غلي دو زيكيبمون ام دي اكس يعني اون جينيرال لا لي دو زيكيبمون ديفيرون تيب. هنا غنقاد كابل كروازي يعني غنخلي لي فيل 1 مع 1 و 2 مع 2 3 مع 3 6 مع 6. الا كانوا عندي دي زيكيبمون ميم تيب هنا غيكون عندي مشكل. داكشي علاش غندير 1 مع 3 و 2 مع 6. وفي الجهه الاخرى نفس القضيه، لا كولور اللي كاينه في 1 غتولي هي 3 ولا كولور اللي كاينه في 2 غتولي هي 6. مزيان. واش هادشي باقي لحد الان؟ لا، نورمالمون هادشي ما باقيش. علاش؟ حيت اخترعوا ما يسمى بالاوتو ام تي اكس، لا تكنولوجي اوتو ام تي اكس. اشنو معنيه الاوتو ام تي اكس؟ فرضا مثلا حنا عندنا دي زيكيبمون ميم تيب، يعني نرجعوا نفس سميتو نفس ليكزومبل. يعني عندي بيسي مع الروتور والبيسي والروتور اولا بيسي مع بيسي، دونك بجوجهم ميم تيب اللي هو الام تي اي. دونك غتكون تي بلس مع تي بلس مقابله مع تي بلس، ترانسميسيون مع الترانسميسيون، ريسبسيون مع الريسبسيون والريسبسيون مع الريسبسيون. فرضا انا نسيت وقديت بلاص ما نقاد كابل دغوا قديت كابل خوازي. شنو معنيتها؟ يعني جيت درت نفس لا كولور اللي كاينه هنا، خليت لا فين ديريكسيون غادي، وهذا حتى هو يعني قديت كابل خوازي. في نظركم واش لا كومونيكاسيون غدوز ولا لا؟ الا كانت لا كارت ريزون ما فيهاش هاد لا تكنولوجي ما مكونفيغيراش فيها هاد التكنولوجي اوتوم دي اكس اولا ما كتسيبورتيش لا تكنولوجي اوتوم دي اكس، هاد لا كومونيكاسيون ما عمرها غدوز. ولكن الا كانت لا كارت ريزو ديال هذاك ليكيبمون كتسيبورتي وكاع لي زيكيبمون اللي جداد دابا راه كيسيبورتيو هاد لا تكنولوجي اوتو ام دي اكس، الا كان هاد ليكيبمون اوتو ام دي اكس ممكن دوز واخا انت غالط في الكابل، واخا انت قديتي كابل كروازي. كيفاش؟ قال لك ودي لي كارت ريزون لي اوتو ام دي اكس كيقدروا يحسوا بهاد ليرور اللي درتي انت. دونك منين انت غتربط بيسي مع بيسي وغدير ان كابل كروازي، لي بيسي غيبداو يتكومونيكاو مع بعضياتهم بهاد لا تكنولوجي اوتو ام دي اكس. شنو معنيتها؟ كيتفاهموا، كيقول لي شوف انا عندي ترانسميسيون، واش عندك الريسبسيون انا عندي ترانسميسيون في بليس، واش انت عندك الريسبسيون في بليس؟ اشنو غيقول لي هذا؟ لا يودي راه حتى انا عندي ترانسميسيون في بليس. دونك شنو غيتفاهموا؟ دونك راه ما يمكنش نديروا لا كومونيكاسيون. دونك واحد فيهم اشنو كيدير؟ كيبدل ليطا ديال لا ترو ديالو وكيردها ار بلس. فرضا هذا هو اللي غيبدل، هذا البيسي هو اللي غيبدل، وهكا غتكون لي انت واخا درتي ان كابل كروازي ولكن راه غتقد دوز لا كومونيكاسيون. علاش؟ حيت هذا البيسي تنازل على راسو وغير ليطا ديالو ديال النحاسه ديالو. كانت نورمالمون من عند الشركه جايه ترانسميسيون كدير الحياه كامله غتبقى دير ترانسميسيون، ولكن افيك لا تكنولوجي اوتوماتيكس يقدر يغيرها ويردها ار بلس. نفس القضيه بالنسبه لدو، دونك دو مع دو غيتكومونيكا بجوجنا عندنا ترانسميسيون في الموا ما يمكنش. دونك هذا كيقول لي انا غنتنازل غنردها ار موا، دونك هذه عاوتاني غيردها تي بلس وهذه غيردها تي موا، وغتولي انت واخا غلطتي في الكابل ولكن لا كومونيكاسيون غتلقى تفاجئ بانها داز. دونك غيجي شي واحد يقول لك واش انت مسطي درتي كابل كروازي، راه هادو راه ميم ايكيبمون خصنا نديرو دغوا. كتجي كتقول له دير البين كيدوز، كدير البين كيدوز كيتفاجئ، ولكن هي راه ماشي مفاجاه. علاش؟ حيت هادوك لي بيسي كيسيب اولا لي كارت ريزو ديال البيسي كيسيبورتيو لا تكنولوجي اوتو ام تي اكس. دونك هاد امتى كتنفعني هاد الاوتو ام تي اكس؟ مثلا انا نورمالمون خصني نقاد ان كابل دغوا وانا عندي في الستوكاج عندي الكابل كروازي بزاف منه يعني موجود وكابل دغوا قليل.
دونك اشنو كندير؟ كنجيب الكابل كروازي وكنخدم به عادي، وكيوليو لي بيسي اولا لي زيكيبمون واخا دو ميم ايكيبمون اولا دو ميم تيب كيتكومونيكاو بعضاتهم، واحد فيهم كيبدل ليطا ديال لي بور ديالو. متفقين؟ دونك كنتمنى الكور ديال اليوم يكون في المتوازن، ونكون شرحت هذه القضيه ديال كابل كروازي ودغوا بواحد الطريقه اللي بلو ديطايي والانسان كيفهمها بهذه الطريقه. دونك الاغلبيه كيقولوا باللي ميم ايكيبمون حفاظه، يعني ميم ايكيبمون كروازي ديفيرون، او لا ميم ايكيبمون دغوا لا ميم ايكيبمون كروازي اي ديفيرون ايكيبمون دغوا. ولكن حنا ما بغيناش نحفظوا، حنا بغينا نفهموا منين جات هذيك القضيه ديال ميم ايكيبمون كروازي اي ديفيرون ايكيبمون دغوا. دونك كان معكم ايوب وفدي، بروف دو ريزو انفورماتيك. نتلاقاو في فيديو جديد.